دائما داينه ابي فرنجي credit card وانجر امجرا card مصروفه. This name is credit card. card لقي وانجر امجرا اسيسن اتنيتهما لينچرت غتوط يتابات غويا ملامه قبيله بولتا انتي محمد ديزي زول دكتور كريدت كارد دي ترى اتنقا لينچرا غتو قاي لاكوز اچرا كريدت يزن اتنيته غتوط مالاي دي كمانغستي تكيتيمتي لقي سودا دلايده دولار شنشن كفلت وانت نو بروبلم ولي هايانو ربي بيزك زي سيمباس يجي اكل اشي اكل كوني مالا سيستمي اميات امبيك كاكيزا كي غناندا لغنه وانت كموتو ما تركون قف غتوك ات كريدت كارد يعني مقاسي اشي هاي ابو كندا سياسي مت كندا دوي دبل ايوه اوكي مستر ثاني ابريل 20 اوكي ابريل 20 I have big match انجليزانيا هون وربيكو جيرابا نجار from Australia. Mr. Sami from Australia في أرجاء راجرتي April 20 على دين كون إنجليز فما جرا ما مشان إنجليز فما لين بيكو April غيان على دا ما جرا ما إنجليز فما جرا ما غيان على دا كومنتي بريسا Sunday April 20 Sunday Ethiopian calendar lalit halkan jechum malini ان كان يكون انجليزي وان انجليزي نور من الكرومون غور غادي يصوب يترف اما هلكن مورنينج ايفنينج كام and support me هاي انجليزيا دفير اما دفير انجليزيا متوال اوكي مستر سامي ارغتن انجليزي بين وندو كنو اوزو يدين اورومون جيرتان فرنجي تيماتارا ركون كيزن كنا بركو ركون اورومو كنا برما اوزو دويت غوداري كوبلينج غوداري كان هوندر ركنو وان إنما وانجتني في فرنجي هندت إنجليز فان هاجر ندنو هيماتار غوبان نيبر والله in the night morning إلى night هاي إذا أستراليا غويانو نوبرا هالكني إثيوبيا هالكني ماله غويانو أستراليا تهي كبر أستراليا كذا إثيوبيا هالكني أستراليا كانو day مال جيتشو غويان يا ربي night ما ساعتنا كالندر ساعة أستراليا في إثيوبيا توكو غوياك ينبالسن عربي جاتنين لكي day umani hasin ne kon غوياك يبالس يكون أكا فرنج لد أفتح سبورت لنقولهم غوياك يبالس afternoon كوي Sunday afternoon أيوة Sunday afternoon كنو نبان afternoon جد اوكي اجيت مستر سامي سمتالو بولسو كان روان سيغورن قبو سغالي في قبا كيسان كان را اتشيف امه الرات اوفن سالسو كان رافي سغالي كيسان في قبا امه الرات اوفن سالسو انو نكا كوفيا نا كان سو ربي رزق من قبل ستي اغنو كان جالا اوفن سالسو نبا يو كمان نو اورمكسا يو اس اي كالندر هاجت تيو تيك توك إن شوفمو بعده أسرع ساعة في معلومة إنجليز خنا وجه نركزه أبود يازبوران عن إنجليز إثنين فان أورمون تاجتري عن إنجليز فكيسان إثنين بيكو غويا أبريل غافا ديدما إدريس نيكني كامباني وجين تابا بيلما كبا all of diaspora come on tap coupling one dande tangora معلومة نتشينك خنا وجه Yo vetan dema Google ke zagal cha translate goradda ani tini jere woggal dem toro biye China ti baradde bar mana cinkitan hay gubadde nama mega ko belengi goram ya nata gal si zanjur nama ko belengi gore nama mega ko belengi gore video sandake duiti nama torba gore namoota torban duiti goran isin galateeffadha dhageeffadha torban jaannata rabbi sinaa godhu ijoolleen torban koppilengi gootan number 1 hiriyaa dhugaa reedii adam
Rabbi si haa milkeessu. Number 1 hiriyaa dhugaa reedii adam. Isa du'it ka godhe tokko. Lammaffaa kalbii Idriisitu namira ta'aa jira du'it godhatte. Innaatir qoy likka as gabbaaloo jiraani. Likkte gabaal.